بنات، بدون زحمه، رايد اشتري هديه لبنيه، والصراحة يعني حاير شنو اشتري. أنا برأيي يعني الهدية مو بقيمتها. يعني نزل تطبيق الشهيرة؟ لا. نزله. ايه، ها حبي. افتح سلة. وليش؟ سديدة اختم الولد. فتحت. خو انت على قسم المكياج، المسكارات، ماك وبنفت ولوريال باريس. صح. مبدأ انا حكيت حكمة. الحمر كل ال nude shade مال جوتشي، وال dark shade مال كلارنس. يا كلارنس، انت غير تقولين ديرام. صح. الخروف gloss ورموش من هدى بيوتي. لا، هيك ثقلت السلة حبي. بس ما دا اركز، ما دا اركز. ليفة ليفة وصليفة حتى تعوف ليفتي الوسخ. اما العطور، فحط لي Girl of Now من الي صعب. انا من غير ريحتك تنكمش. صح. ناقصك شي بعد حبي؟ لا، ها هي. دخل كود خصم ليالي. wow، خوش خصم. ادز لك العنوان لو حافظه؟ لا، هذا حافظه بصم. اكيد الخروف يندل دربه. هاي شنو بعدكم متاسين السلة؟ مو قلنا كود الخصم ليالي؟ والله هلا اقول لامي.